Bonjour et bienvenue à tous. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner. Et si vous avez une question, n'hésitez pas de la poser au niveau des commentaires. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va voir les carences alimentaires. في فيديو اليوم سوف نتعرف على الفاقات الغذائية. Introduction. Des millions de personnes dans le monde sont dénutries ou sous-alimentées. Au contraire, d'autres personnes ont une alimentation abondante et ils sont suralimentés. On parle de la malnutrition. الملايين من الأشخاص حول العالم لا يستطيعون الحصول على التغذية الكافية. نقول أنهم يعانون من نقص في التغذية، une sous-alimentation. بينما هناك أشخاص على العكس يتغذون أو يتناولون الطعام بشكل مفرط بكميات كبيرة. On parle de la suralimentation، الإفراط في الأكل. في الحالتين معا نتحدث عن سوء التغذية، la malnutrition. هذا الفيديو سوف نخصصه للفاقات الغذائية، les carences alimentaires. Donc, c'est quoi une carence alimentaire? Le manque ou l'insuffisance d'un aliment simple dans notre alimentation peut entraîner des conséquences graves pour notre santé. On parle de carence alimentaire. نقص أو عدم وجود غذاء بسيط على مستوى التغذية قد يؤدي إلى نتائج خطيرة على صحة الإنسان. نتحدث هنا عن الفاقات الغذائية. Les carences alimentaires sont la cause des maladies nutritionnelles. إذن هذه الفاقات الغذائية هي السبب في ظهور بعض الأمراض كما كنقولوا هي أمراض ناتجة عن التغذية. Donc, on va voir des exemples de carences alimentaires et on va commencer avec le rachitisme. Donc, غنبداو بمرض الكساح. Les causes ديال هذا المرض c'est la carence en calcium et la carence en vitamine D. سبب هذا المرض هو نقص في أملاح الكالسيوم، ودور الكالسيوم في الجسم هو أنه يعطي للعظام الصلابة ديالها. بالنسبة للفيتامين دي أيضا النقص ديالو قد يؤدي إلى الكساح، والدور ديالو في الجسم هو تثبيت أملاح الكالسيوم على العظام. شنو هما لي سيمبتوم ديال هذا المرض؟ يعني الأعراض أن une insuffisance de calcification des os et des cartilages et les membres inférieurs en forme de X ou de parenthèse. هذا المرض عنده أعراض كتمثل في نقص صلابة العظام، وهذا يؤدي إلى تشوه هذا العظام على شكل حرف X أو على شكل أقواس. إذن لتجنب هذه الفاقة يجب أن نتناول أغذية غنية بالكالسيوم، فلدينا مثلا الأجبان، الحليب، اللوز، البيض. إذن هناك عدة أغذية غنية بالكالسيوم الذي قلنا ضروري لصلابة العظام. بالنسبة لفيتامين دي كما قلنا فالدور ديالو il favorise l'absorption et la fixation du calcium et du phosphore à l'os, indispensable à son bon développement. إذن فيتامين دي الدور ديالو هو امتصاص وتثبيت ملح الكالسيوم والأملاح المعدنية الأخرى داخل العظام. بالنسبة لهذا الفيتامين كنحصلوا عليه بجوج ديال الطرق، إما عن طريق التغذية تناول الأسماك، الحليب والبيض، أو عن طريق التعرض لأشعة الشمس. ففي هذه الحالة الأشعة ديال الشمس تقوم بتحويل واحد المادة دهنية على مستوى الجلد، دونك الأستيرول ديال الجلد، وتحولها إلى فيتامين دي. دونك دابا غنشوفو une autre carence alimentaire اللي هي le kwashiorkor. دونك شنو هو سبب هذا المرض؟ لا كوز سي لا كارونس اون بروتيين. لأن سبب مرض الكواشيوركور هو نقص في البروتينات. Les symptômes de cette maladie: une apathie, ça veut dire que l'enfant ne réagit pas à ce qui se passe autour de lui. نقدروا نقولوا أن لا مبالاة، يعني أن الطفل ما كيكونش عنده واحد التركيز، واحد الإدراك بداكشي اللي كيكون كيدور حوله. Une anorexie, donc ça veut dire qu'il n'a pas envie de manger، ما كتبقاش عنده الرغبة في الأكل. Un œdème à divers endroits du corps. إذن الأديمة هي وجود انتفاخات على مستوى الأنسجة، وذلك بسبب تجمع السوائل. Un ballonnement
abdominal إذا انتفاخ على مستوى البطن. لتجنب داء الكواشيوركور يجب تناول أغذية غنية بالبروتينات كاللحوم، لحم الغنم، لحم الدجاج، الكبد، الحليب ومشتقاته، البيض، السردين، وأيضا الأغذية النباتية كاللوز والقطاني. لو سكوربوت أو يسمى بداء الحفر. لا كوز سي لا كارونس أن فيتامين سي. إذن يظهر مرض الحفر إذا كانت كمية الفيتامين سي اللي كنتناولوها في اليوم أقل من 10 ملغ، وإلا استمرت هاد النقص لمدة ديال 3 أشهر. دونك لي سيمبتوم: الانفلاماسيون دو لا جونسيف إذا عندنا التهاب على مستوى اللثة، سينيومون دو لا بوش إذا ظهور نزيف على مستوى الفم، ديشوسمون دونتير إذا يكون هناك ارتخاء في الأسنان وهو ما قد يؤدي إلى تساقطها في النهاية، et un retard de la cicatrisation de la peau إذا تأخر في شفاء واندمال الجروح. قد يضعف المريض بشكل تدريجي وقد يؤدي به هذا المرض في النهاية إلى الموت. إذا لتفادي السكوربوت أو داء الحفر يجب تناول أغذية غنية بالفيتامين سي كالبرتقال، التفاح، الموز، الكيوي إذا إلى غير ذلك من الأغذية. On va maintenant passer à D, le goitre. إذن داء التدرق. السبب هذا المرض لا كوز إي لا كارونس أون يود إذا هو نقص في مادة اليود. لي سيمبتوم: اون هيبرتروفي دو لا غلاند تيرويد إذا كما كنلاحظوا من بين الأعراض الأساسية هو انتفاخ على مستوى الغدة الدرقية، وهي واحد الغدة كتكون عندنا على مستوى العنق. ان روتار مونتال شي لي زونفون إذا إلا ظهر هذا المرض عند الأطفال فقد يؤدي إلى تأخر عقلي. دي troubles de reproduction avortement fréquent إذا إلا كانت النساء مصابة بهذا المرض فقد يؤدي إلى مشاكل في عملية التوالد وبالتالي حدوث إجهاضات متكررة. le nanisme arrêt de la croissance des os en longueur دونك أيضا عند الأطفال إلا ظهر هذا المرض فقد يؤدي إلى قصر في الطول وذلك بسبب توقف نمو العظام الطويلة. لتفادي داء التدرق يجب تناول أغذية غنية باليود، وكنلقاو اليود على مستوى الأسماك وفواكه البحر بشكل عام، وأيضا ملح الطعام فأصبح مزودا بمادة اليود لتعويض النقص أكثرية بالنسبة للمناطق اللي كتكون بعيدة عن البحر وبالتالي مكيكونش تناول أسماك بكميات كبيرة. إذن هذه فقط بعض الأمثلة للفقرات الغذائية. J'espère que vous avez bien compris. Merci beaucoup pour votre attention et à la prochaine vidéo.